فمعنى شهادة أن لا إله إلا الله أنه لا يستحق العبادة إلا الله، فلا معبود بحق إلا الله. فيتضمن هذا أمرين: إثبات العبادة لله، ونفي استحقاق العبادة عن كل ما سوى الله. ولو اجتمع الخلق في شيء واحد فإنهم لا يستحقون شيئا ولو قليلا من العبادة، وإنما المستحق للعبادة هو الذي خلق سبحانه وتعالى، وهو الذي ربى بالنعم، ولا بد من النطق. فمن اعتقد هذا بقلبه وجحده بلسانه مع القدرة فليس مسلما ولا موحدا، ولا بد من العمل بذلك. فالذي يلهج ليلا ونهارا بلسانه أشهد أن لا إله إلا الله، وهو يعبد بعمله غير الله، فيصرف شيئا من العبادة للملائكة أو للأنبياء عليهم السلام أو للأولياء مهما قل ذلك، فإنه ما جاء بالشهادة التي ينبني عليها الإسلام. ولا بد في التوحيد من شهادة أن محمد رسول الله. فلو وجدنا رجلا يهوديا اليوم يقول أشهد أن لا إله إلا الله ويتبرأ من شرك اليهود، لكنه يأبى أن يقول أشهد أن محمد رسول الله، فإنه ليس موحدا. وكذا لو وجدنا نصرانيا يقول أشهد أن لا إله إلا الله ويتبرأ من شرك النصارى، لكنه يقول لا أشهد أن محمد رسول الله، أو يقول أشهد أن محمدا رسول الله لطائفة من الناس، أما نحن فليس رسولا لنا، فإنه ليس موحدا. وقول المسلم أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله يقتضي أن يكون مخلصا لله، فلا يعبد إلا الله، وأن يكون متبعا لرسول الله صلى الله عليه وسلم. فمن أحدث حدثا في الإسلام يتقرب به إلى الله فهو مردود عليه، وهو آثم، وهو مخالف ومقابل لسنة النبي صلى الله عليه وسلم، وراغب عن سنة النبي صلى الله عليه وسلم. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: من رغب عن سنتي فليس مني. وقال صلى الله عليه وسلم: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. فالواجب على المسلم أن يعتني في جميع عباداته بالإخلاص لله والمتابعة لرسول الله صلى الله عليه وسلم.